انت لفظك مضروط وجايني بالشارع وانا مهدي وانت تضرط من شنو؟ لا تظل تمضرط وتخر وزرط. طب شاب. ايش بيك ايش بيك؟ قل له فصلنا 7 مليارات وعندك عطوا 7 تريليون. شو ايش قلت؟ انا عندي فصلكم 7 مليارات. ابشري بس يا 7 مليارات يا 7 سرعات، انت ايش تحكي؟ قل له عندك عطوه 7 تريليون. وعندك عطوة 7 ايام. عم انت لا تظل تخرب كيفك. انت شاب. فصلك دفعه بالنعال. لا. اقول لك انت براسك خريه. عمي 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 عمي، على كيفكم على كيفكم. ترى هذا قاعد ينتحل شخصيتي. اقول هو أصلاً اقول له يسوي. هسه خلينا نحكي. وأنا عمي. خلينا نحكي. هذا خلينا مو. خلينا نحكي خلينا نحكي خلينا نحكي شوي. شو تريد محسن؟ ما تحترمني؟ مو انا لا، اخوك. لا لا احترمك. اقول لك. لا بحكي. اقول لك ما تحترم وجودي هنا؟ تتعارك؟ لا لا. ما تستحي؟ فصلك احط النعال بحلقك. وانت هم. اقول لك ما تتشب. اقول لكم شو. لا تظل تضرط كيفك. اقول لك انت براسك بريج. ولك شي براس بريج ولك. ولك تبسط عمك يا. اقول لكم ما تحترم لكم انا طرطون هنا. عمي شنو؟ هذا طلع من بيتك بعد وخليه ينذبح. شو شوية ولك لا لا صيد، لا تفصل لا تفصل لا تفصل. ها مش ايش بيك انت ايش بيك؟ ولك ايش بيك؟ قال ما يسكت اذبحه بهاي. اقول لك. ولك. يعني انا اخو محسن انت. اقول لك لا تكذب. لك شو سوى؟ اقول لك. اسكت لا تتشب. انتم قواويد هتلية سفرية ما تحترمون هنا ولك قتلته.